هاي يا حلوين، شايفين هذا الحلو؟ شكله كتير شيك وأكابر وبينفع كتير بالمناسبات. ما بياخد منك لا تعب ولا مجهود ومكوناته جدا بسيطة. حتى الأولاد الصغار والبنوتات فيهم يفوتوا على المطبخ يساعدوكي فيه. يلا مع بعض نشوف المقادير وطريقة التحضير لحتى نعمل أحلى حلو. أول شي رح نحتاج أي نوع بسكوت موجود عندك سواء بالشوكولاتة أو بالفانيليا. هحتاج 450 جرام من البسكوت ورح أطحنه ناعم بهذا الشكل حتى يصير مثل الرمل. بعدين رح ضيف عليه معلقتين كبار من الكاكاو السادة اللي ما فيه سكر. كل ما كان نوع الكاكاو نظيف بتكون الطعم أطيب، ومعلقتين كبار من السكر البودرة، وظرف من الفانيليا بودرة أو فينا فانيليا سائلة الموجود عندك، وربع كوب من الزبدة تكون مذابة بدرجة حرارة الأوضة، ما بدي إياها تكون سخنة. وكمان رح احتاج 3/4 كوب من الحليب كمان بدرجة حرارة الأوضة، بحطه بالتدريج. كل ما احتاجت العجينة سوائل أكتر رح ضيف حليب، وبنعجن العجينة بهذا الشكل لحتى تمتص كل السوائل. هلا وصلت أنا لهالمرحلة لقيتها لساتها ناشفة بدها شوية حليب، فأنا رح زود بالتدريج حليب، وارجع اعجن مرة تانية لحتى يصير عندي قوام العجينة متماسك بس كمان شوي طري. بهذا الشكل وصلت للعجينة اللي بدي اياها، سهلة كتير، ما بتاخد اصلا منك وقت، حتى ما خلص مقدار الحليب كلياته، يضل فيه شوي. هلا بجيب ستريتش رول او اي كيس مطبخ عندك، تمام، او كيس ثلاجة بنفتحه ويكون نظيف طبعا، ونحط العجينة عليه بهذا الشكل الاسطواني حتى نعمله مثل الرول، ونسكر الكيس ونظبط الشكل. الطريقة كتير بسيطة وما بدها اي تكنيك. هيك سكرت الكيس وبلفها رول مثل ما انتم شايفين، وبحاول اظبط الشكل على قد ما بقدر، وهيك صارت معي جاهزة. انت بامكانك تتحكمي بحجم الرول، بدك اياه سميك او رفيع، طويل او وسط، اللي بدك اياه. تمام، انا عملته وسط ومو طويل كتير ولا قصير كتير حتى يعطي عدد افراد اكتر. بندخله على الفريزر لمدة ساعة. بعد ما طلعناها من الفريزر بهذا الشكل هي متماسكة وجامدة تمام، بس لما نجي نقطعها حتلاقيها عم تنقطع معك بسهولة. بنحاول نقطعها بقطع متساوية حتى يعطينا الشكل لذيذ وحلو. ومثل ما شايفين انا عم قطعها ابدا ما عم تعذبني بالتقطيع، هذا دليل انه هي كتير ناجحة. شايفين القطعة كيف مرتبة وحلوة ومتساوية؟ هلا طريقة التزيين بترجع لكم، ممكن بالشوكولاتة بس مثل هيك، او كمان شوكولاتة ونغمسها بجوز هند او سبرينكل شوكولاتة، سبرينكل الوان، او كمان حتى فينا بالسكر الذهبي والفضي. بهذا الشكل بيطلع عندكم الشكل اللذيذ الحلو اللي كتير مرتب وكتير انيق. وبهيك خلصت وصفتنا. لا تنسوا اشتراك القناة ولايك للفيديو وشير لكل اهلكم واحبابكم، وان شاء الله بشوفكم فيديوهات تانية ووصفات تانية احلى واحلى. يلا باي.